ابو سعد لك لجمه بقلبي يشهد الوجدان، يا بلك لجمه بقلبنا ويشهد الوجدان، عليك شمية حزنت ونجف الفنجان. يا ابو عليك شمية حزنت ونجف الفنجان، يا المرضى عمامه والله ومرضى هالعربان. ابو سعد تاثرنا بوفاتك وانهضمنا عليك، ويا دمع العين يحمل من يمر طاري. عافية عافية. يابا تاثرنا بوفاتك يابا يابا وانهضمنا عليك، ابو سعد ويا دمع العين يحمل من يمر طاريك. ردت يومك بعيد وخل عمامك تزامط فيك، ارد اسائلك يا دار، ارد اسائلك يا دار عن الساكنك وين. ارد اسائلك يا دار، ارد اسائلك يا دار عن الساكنك وينه، تشو صلفه وتيحة عين ضيفك ما تعرفينه، ومرفوض العتب وياك النايم ما تنتهينه. عيد جديد عيد. ارد اسائلك يا دار، ارد اسائلك يا دار والله عم الساكنك وينه، يا اشو صلفه وتيحة عينه، والله ضيفك ما تعرفينه، ومرفوض العتب وياك النايم ما تنتهينه. بهيد على السبع يلي تغسل فيه، وهذا رباط شميس يا خال وشنت زامط فيه. بهيد بهيد على السبع، بهيد على السبع يلي تغسل فيه، وهذا رباط باشا وكنت زامط فيه. من شر عمامه وهالفجر ونه، ويا هذا الشال غلطه ما شفت منه. يا بي هذا الشال غلطه وما شفت منه، هو بيش تعوضوا ليه؟ بيش تعوضوا ليه؟ بايش تعوضوا ليه؟ بايش شايل منكم، بيش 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 تعوضوا ليه؟ بايش شايل منكم. هاي الهوسه الكم. اهل العمارة، اهل العمارة، مرحبا باهل العمارة ابوي. مجال مجال. عيني على الدرب ترميلك اتنطر، وعرضك من يصير مصاب اول واحد تحضر. الله ابو عباس جوي. عيني على الدرب ترميلك اتنطر، وعرفك من يصير مصاب اول واحد تحضر. اسمي اساوي وعرفك زين، والعاشرك ما يخسر. وانت اول ساعة تبين بالميدان تبين، وانت اول ساعة تبين بالميدان تبين، وانت اول ساعة تبين بالميدان تبين، وانت اول ساعة تبين بالميدان تبين. العافية. افتح مجال، شوية طيبوها طيبوها ما يحزن. هاي جاي ترجع حسن على ما في شيء عندك هنا، ليش بعد؟ شوية زوري عم رحمه الله. هلا ومية هلا بجيتك يا ابن العم. عافية عافية. هلا ومية هلا بجيتك يا ابن العم، يا حزام الظهر يا البيكم اتحزم. هلا ومية هلا بجيتك يا ابن العم، يا حزام الظهر يا البيكم اتحزم. هلا بنقلة قدامك وين ما جدك، هاو من طبيت عليه يوم شميت، من طبيت عليه يوم شميت، من طبيت عليه يوم. عمك لعت في المصايب، اي يا بخوان خوان لعت في المصايب حيل، يا بلعت في المصايب حيل، خوان خوان اش بدينا على الدهر والوقت، يا بلعت فينا المصايب حيل حيل، خوان اش بدينا على الدهر والوقت، خوان شي صبر القلب من غير خوان، ولا الفاقد اخو غالي علي، يابا ما تولنا ما تولنا، اخ ما تولنا ونين نروح يكتيت، يابا ونين نروح يكتل، ما تولنا اش كثر اسلام قبلك، ما تولنا مثل يومك لكن ما مر علي، يابا مثل يومك مثل يومك لكن ما مر علي. ابو سعد اخذ صحن الكرم وياك، ابو جواد يقول اخذ صحن الكرم وياك. حلقة حلقة تسلم تسلم حلقة تقوى تقوى السلام. الف هلا مرحبا. سعد اخذ صحن الكرم وياك، اخذ صحن الكرم وياك، خافا بالنجف تنظر. أكيد. تسلم. لسانك. اخذ صحن الكرم وياك، اخذ صحن الكرم وياك، اخافا بالنجف تنضاف، وتجيك من الدول زوار، والزوار كلها اشراف. تجيك من الدول زوار، والزوار كلها اشراف، ويا روض تم محلك وارتعد بيك جبال. شفت بيرغ شميس وقلب طقن البير، يابا شفت بيرغ شميس والله وقلب طقن البير، وكل داير سنة يروحون من اثنين، يا وسف خوالي شال منكم زين. تسلم. افتح المجال افتح المجال. أعز من الكرامة، أعز من الكرامة، أعز من الكرامة، لا تظن موجود، ترى وابن آدم بلياها يموت ويسكن الملحوظ. تقوى. ترى ابن آدم يموت ويسكن الملحوظ، تصور خوش عندنا جواد مثل ابو سعد تنقله على الطلابه وينشتم مرات، ولكن بالشتايم هو المقصود. اذا اللومات اذا اللومات خيرك، اذا اللومات اذا اللومات خيرك، ابكي دم علي وخل عينك تصب لشبوك. اذا اللومات خير ابكي دم عليه، ولو عاف الديرين ها ها ها، ولو عاف الديرين ويرجع للخير، لو عاف الديرين ويرجع للخير، لو عاف الديرين ويرجع للخير، لو عاف الديرين ويرجع للخير. اسولف لك مجفر لو ارد للذبذبه. مية هو هذا. اسولف لك مجفر ذبذبة مجفرة مع لو ارد للذبذبه، ولو اكسر بالقلم، ولو ارد للحاسبه. اسولف لك مجفر لو ارد للذبذبه، ولو اكسر بالقلم، ولو ارد للحاسبه. هذول شيوخ اهل ذي قار عزل ام العلا، هذول كل اهل ذي قار عزل ام العلا، الما يقدر العلي لا يطب فيها. عافية عافية عافية. افتح افتح المجال، افتح المجال، افتح مجال. لهنا بعد لهنا. افتح مجال، افتح افتح افتح. عافية عافية. ابو علي ارجع لورا، ابو علي ارجع لورا، ابو علي. ما يقدر العلي لا يطب فيها، كون استاذ منه ولا التالي. ايه هذا نير وابن شميس. وثلاث انعام بهدومهم غطي. وابن شميس الثلاث انعام بهدومهم غطيها، والكم مغضوبين علي الباب ام العين، والكم مغضوبين علي الباب ام العين، والكم مغضوبين كده كده كده، والكم مغضوبين علي الباب ام العين، والكم مغضوبين. ما خلونا يريد ينتشع للري الشيخة والشجاعة والعزوبية، يريد الهن رجل ينتشع للرية، اللي ما يقدر عليها ينسحب تكتيك وبشغلات فنية. عافية عافية. اللي ما يقدر عليها ينسحب تكتيك وبشغلات فنية. ها وشاهاك ياها انت تستاهل عليه، هاك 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 ياها. سألت ام العلق كلها لا تشفين. تسلم. ابو خشان، ابو خشان استمر لين اوصل لين ورجع. قص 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 اطلع قص اطلع. سألت ام العلق قلت لها لا تشفين، قالت لي لابن شميس تدري هوايه ممهورين. لابن شميس قالت هوايه ممهورين، وجدت مزنقه وتمشي، وجدت مزنقه وتمشي عليكم عبرة الشطين. وجدت مزنقه وتمشي عليكم عبرة الشطين، اللي ما يقدر هتكسر. ايه مشانك. اللي ما يقدر هتكسر ليش يقضيها؟ ما يقدر هتكسر ليش يقضيها؟ ما يقدر هتكسر ليش يقضيها؟ ما يقدر هتكسر. هلا والمرحبا شالت واهلها قلاص. ما لا كذا انا حاصل حاصل. قليل وضحك سنه شميس. الهلا والمرحبا تظل عندكم تظل والجود. هلا اخوي. ولكم حدين تبتل الكرم والجود، لكم ناس طيبه ومن تسمع. ذولا ذولا سفرتهم اصيله، ذولا سفرتهم اصيله، وذولا سادح للبخت. ذولا ذولا سفرتهم اصيله، وذولا سادح للبخت، وذولا جيجتهم محمد فيهم الناس انتخت. وذولا جيجتهم محمد وفيهم الناس انتخت. ذولا لو وقفوا عليها وكل مصايبنا انجلت. سيد لو ما خير جدك، لو ما خير جدك، هاي الوادم الجد. سيد لو ما خير جدك، هاي الوادم جدي، وحقك لو تريد تقول جدك خير من جدي. وحقك لو تريد تقول وجدك خير من جدي. جدك سيد الاكوان، جدك صعد للرحمه. وقضاية عادل سيد وابن السيد، قضاية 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 عادل سيد وابن السيد. عباس.